هذني رجعت لكم شباب، ذني راح اخذهن افكهن الزواجل مالتهم. هسه ما اقدر افتح الكرتون، بس افتح الكرتون يفزلك. زعرور وتشيني هذا الفحل والطيرة الطيرني. طبعا شوف قلت لكم هاي بس افتح الكرتون يطير. المهم والبطوير الفحل. المهم خمسة راح نفكهن. اقعد يا ولد. خمسة راح نفكهن ماشي، ومن هناك من افتحنا بصور لكم اياهن على هالجو التعبان. خوش يلا تحياتنا لكم. رجعنا لكم شباب حبايبي، وصلنا المنطقة هسه. هاي المنطقة تشوله باعوا التفاح والاشجار، وهاي سولي مدري لوسي يلا لوسي ناخذ الطيور ونطيرها من هناك. باعوا منطقة ريفية. وين ايه هاي منطقة مفتوحة لمود نطيرهن من هنا. نطير واحد. شوف هسه اول واحد نطير الطيرة هاي الطيرة. هاي الطيرة جواها زق واحد. يلا روحي اقطعي. هسه ايش عندنا؟ شي يطلع بيدنا ما يخالف. زعرور اليوم اول فكة اله. زعرور اول فكة اله. يلا روح خطية. زعرور اول مفكة اله ولا يندل. هسه ايش عندنا؟ هاي لا مفكوكة. هاي باعوها. هاي البطويرني فوق بعدها تفتر، وزعرور بعده يلطش. هاي شوفوها. يلا روحي. باش عندنا ذني الكبار. هذا الفحل الكبير البطويرني هذا هم مفكوك. روح. وهذا الفحل الكبير هذا هم جوازق. روح كل من يندل طريقه بهالهوا. هذا البطويرني والله طلع قبل على الجزيرة راح. وهذا التشيني هنا. ذني نعطيهن زوم بالله. وين ايه ذنيش على هذا باعوا ذني فوق. انا راح ينجمعن هذني. يلا عيني من نوصل للبيت نقول لكم. وهاي المنطقة. السلام عليكم. رجعنا لكم شباب. هسه هاي الزاجلة راجعة، فحلها راجع، وذاك غريب بالسطح بالبرج. هذا يمكن بصراوي. دقيقة. هذا رخت بطويرني. نشوفكم غربة. لا سويتنا رجعت. هذا شنو؟ رخت بطويرني. تعال. ايه رخت بطويرني. هذا رخت بشيني. تعال نشوفه. هذا رخت. نشوفك غربة بعد. هسه بس واحد هذا غريب. هذا صيد، اول صيد لقيته وياه. والزواجل جاي تشيني. هذا تشيني جاي. والبطويرني توقعت تشيني ما يوصل. تدرون انا باو اكو شي صايره هوسه. هي ما عرفت الحمر مفتوحات والبيض حلو. رخت هذا. انا حبس الحمر
احبس التور ويشوف شكو ماكو. يلا عيني. هسه صعدت شباب، رجعت لكم. الزواج اللي بعدهن ما جني، ذل 3 يعني لحد الان ماكو، بس انا اعذرهن لان جو كان يلعب النفس شرجي المهم خلنا اراويكم الهدية اللي جتنا من اخونا سعد، تحياتنا له. واخيرا لقينا له طيرة، لقينا له طيرة الزبيري. هاي هذا الفحل مالتنا شوفوها. واخيرا لقينا لك مرة. تحياتنا لاخونا سعد. هاي الطيرة جتنا هدية، لازميها المغرب، لازميها المغرب. راهو شوفوها توالمة ان شاء الله، بعد ما لك عذر علينا. هاي مرة وجبنا لك. خوش شوفوا وطونا رايكم بها اخوان. طيرة باحمر مثله يعني، بس هو ما نازل على يعني جناحه كله، باعوا بس المسبع. هي لا بس احسن ماكو طيرة بالليل لزموها يعني، هم ماتينا مطيار فول. هاي وجتنا طيور، خلنا لكم اياها. جتنا بصراويات هدية من اخ علينا، صديق وعزيز علينا. وينهن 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 وينهن. هذا الاسود يصحوا له اشعل، انا اتذكر يمكن اشعل. هذا الاشعل، هذا بعد ما شاكلهن. هذا وهاي وهاي يا قراصة بيضة، جابونين هدية. هاي وهاي ما اعرف، طواير 2 فحلة 2، بس هذا يمكن فحل. هذا فحل، هذا فحل 100% مبين. هذا صيد قبل شوي لقيناه بالسطح، ما ادري شو مجرور، يمكن دقيقة ما شفته والله. مقصوص. باع اخوان، باع جنحة، باع. هذا رخت يصيحوا له تشيني، باعوا رخت تشيني. هذا رخت تشيني. ما اعرف انا رجعت اريد اشوف الزواجل، لقيت هاي الزاجله، هاي واصله جوها زق طبعا. هاي وهذا تشيني طيرناه على كبر طبعا. هذا التشيني هذا اول مره ينفك، اول مره فكيته انا يعني، وجوها زق خماتين ورجع. هذا باعوا. هاي يعني هاي الطيره وهذا الفحل. هسه ذنيشه ما رجعن بعد، ما اعرف. تعال خلي نشوفوك، تعال عن قرب. هذا باعوا اخوان، هذا هدية اجانا، ان شاء الله نكشفه ونشوفه. وهذا ما اعرف، طيرة فحل ما اعرف، نفس اللي عندنا الماشيات نفسها، بس فحل ضاع ثومته. طيرة ثومتها تصير صغيرة يمكن. نشوفه ونرجع. ماكو شيء من الزواجل ما اعرف بعد، بس هو هذا البطويرني. انا ذيك مرة نفكيناه، فكوه من 7 البور يمكن ما اعرف يومين يلا رجعنا، ما اعرف ما وين كان. والطيرة لا لقيتها بالسطح يعني اعتقد 7 البور ابعد من فوق الجزيرة، فوق الفحامة. بس وين اكو عين مال نفط مشتعلة، اذا شايفيها بذاك الصوب تبين اكو عين مال نار تشتعل، هي هناك منها فكيناها. بس الجو كان مخربط سبحان الله الصبح.
يلا على كل هاي الحمد لله والشكر، تحياتنا لكم، ارجع لكم ان شاء الله. ما مشترك يشترك ويانا بالقناة، فعل الجرس، لايك للفيديو. هذا التشيني اللي قلتوا لي عليه يا تشيني يا شوهان وين؟ هذا الشوكي او البيصورة كان ذاك البرج، جبته هنا جريت ذيله هلست رقبته، راح اجر جناحه لان جناحه اخضر، قصيته ذبيته، ف3 ايام 4 ايام على ما يبس اجره ونشوف بلكي الله يصير زين. ماشي حبايبي؟ يلا عيني. رجعنا لكم شباب نكمل فيديو اليوم طلعت البصراويات، عندي السود صعدات فوق وذني راح نطيرهن وياهن، ذني باعوهم. هاي الشمعية هاي الشمعية باعوها. اول ما تطير تظل تلعب وذني طارن وياه. شوف بس الصبح خوش هوا، بس هسه لا فتر الهوا فتر ماكو هوا هسه، بس لازم نطير البصراويات. وين زوم؟ اي من السود فوق. بس هذا الغربان الزاغ ما ادري شو اسمه هذا يخوفهم، يعني ما يخليهم يطيرن براحتهم، باعوا السرعه مالتهن. ذن شلون يتمرصع عندن السود باعوا، بس يرتاحن وماكو زاغ يقوم يلوتن باعوا. هاي السود ذني، بس هذا الزاغ الاكشر ما يخليهن يرتاح. هذا الزاغ من الشهر الثالث يلا يروح الا تحتار الدنيا. هاك شوفوه هاي الصبح رحنا فكينا الزواج والهوا، بس كل شي ما استفادينا. ولا كان شو اسمه البصراويات كان تونسنا بيهن. رجع الزوم شويه ما يدا يبينن. اي ما ادري ايش يصعدن بالعالي، فوق يصعدن بالعالي البصراويات. قلنا لكم ذني جابوني عن هديه. يعني هذا ما صورت لكم اياهن، بس هنا شويه اوضح لان وحيدهن. ذني الفحل مكعكل وما اعرف طيره فحل، يمكن هم فحل، ذاك مقصوص هذا مشكول. هاي الزاج اللي رجعت خطيه جوا فرخه. هو هذا اول مره افكه طبعا، هذا ما توقعته يجي، والله انطيته بالخسائر، هذا انطيته بالخسائر. يلا فدوه باكر يبينه على ما الهواء. زعرور ماكو لحد الان ما بين. وين هي البصراويات فوق؟ خلينا لكم خانات ذني جوهم فرخات الحباري. هاي الطيرة الحبرية وهذا فحلها ردة ثابتة. هذا وذني بناتهن يزق معليش. هاي الطيرة وذني بناتهن بعد ما اعرف شي طلعن. ماشي عندنا ذني الشذاري ما كظماويات ما يصيحولهن والله ما ادري. ذني بناتهن، واحد صغير وواحد هذا باعوا ذابات شذري، لا على امه لا على ابوه. ذاك الصغير باعوا، هذا اخوه الكبير. ليش ما اعرف، يزقن واحد ويخلن واحد ما اعرف بعد. وذني بيضا عندي الشذاري، ذني بيضا مرة ثانية عندي. ذني
شوفوهن خانات صورت لكم اياهن. وايد يقولوا لي ليش ما تصور لنا الخانات وهاي. نشوف هسه البصراويات فوق يعني ما يبينن وين بالله. خلنا اعطيكم زوم الهن بشوفوا ذنيك البقايات بالجو. اعطيهن زوم ايه باع هذا واحد من عندهن وينهن ما يبينن. ايه ذني يا دوب يبينن فوق بالعالي لوتن حتى صعدن فوق الغربان. يمكن من ورا الغربان صعدن فوق بالعالي. يلا عيني يلا خلنا نرجع اصور لكم الحمر. نايمات الحمر طيرناها المرة الصبح وقلبا هيجي قبل ما ناخذ الزواجل. هذا زاجل غريب. زاجل غريب. نشوف هذا بكت الجزمة ماشي ذاك شوفوا دا اصور وهذا حط عبالي مالات نرجع نكيفت. انا صاعد شو اسمه صاعد رجع الزوم. زاجل مزوبل مع صدره. هسه ارجع لكم شباب اللزمة ونشوف. رجعت لكم شباب وجلي جاي. هذا الزاجل يمكن مقصوص. بابا شلون يمشي بابا هذا ايش بيه راح ينهزم راح يطير. خلنا صاعد لين ما يطير راح ينهزم. صاعد للطيور مقصوص طير مقصوص وطافر مبين الطير مقصوص. ما اعرف شو اسوي له هذا شو اسوي له هذا بلا اكل فوق بالشقف بس اذا ذا باكل ينهزم لي غاد هو. لو نزل البصراويات ذني باعين بعدهن لحد طائرات. هاي البصراويات بعدهن شوفوا لحد الان طائرات. هاي هذا الاسود هيات معليش يلا يدي روح الله يا هال بالزاجل اللي يدي يجي هلا فيه نصور البصراويات. يلا ابوي ايه افلو يقوى الهواء كانت ونسنا والله. هذا الزويجل ايه الزويجل مقصوص مبين. انا اعطيكم زوم له تعال بابا الجاي هذا بريشه بيضة بجناح مريش. ودرت انزل فيديو باعت دا اصور لكم طبعا وحط والله كيف تعال واحدة من الزواجل مالتنا. هذا شايف شو مصيبة هذا راح يدوخنا ويدوخكم وهو زويجل. يلا عين ارجع لكم وجع المي سويت له بالمي هنا أنا باعوا هو مقصوص. شلون طار ما ادري خلنا برجع منين يجي هذا. لا تصعد راح يصعد خلنا نسوي له بالمي. هذا بس يصعد بعد ما ينزل الزاجل كارثة. اهو شلون عطشان نحود البرج.
باه ما يرضى يطب البرج. البرج برج شوف المي. ايه لا تطير. برج الزواجل هذا. برج الزواجل هذا. اخيرا برجناك ايها الزاجل اللعين. اشوف شلون طاير والله هذا. شلون قاصينه. هي باعوا. شوف القص مالهم. هذا القص مالهم وهذا الزاجل. واللي إله يجي ياخذه ويتدلل. وانا الممنون من قارة تك وتك. يعني واحد قصير وواحد طويل. الله يعينك. زين انتم ليش قاصينه؟ يعني معقولة لو اقص عدل لو اعطي جناح وخليه يطير. يعني ليش هالبهذلة هاي خطية؟ شوفوا نص جناح قاصينه. هذا اللي إله يجي ياخذه حبايبي. هذا الصيد الثاني اليوم ما اعرف. رختشيني وزاجل. بس شوفوا الوسخ. ما اعرف ها كان ويا الدجاج. ما اعرف مضروب بصدره اخوان. مضروب بصدره. يلا عيني يلا. تحياتنا لكم. لو اشترك ويانا بالقناة. فعل الجرس. لايك للفيديو. يلا حبايبي.